ايه الخضار اللي احنا ممكن نقدمه لطيور الزينة عموما؟ احنا ممكن نقدم خيار، ممكن نقدم جزر، ممكن نقدم خس، ممكن نقدم قرنبيط، ممكن نقدم بروكلي، ممكن نقدم برسيم. الفواكه احنا ممكن نقدم تفاح، ممكن نقدم برتقال، بس طبعا الفواكه لازم بدون بذر، بذر سام للطيور. بالنسبه للبرتقال كمان في ممكن تعصره وتقدمه في المشربيات ويتشال بعد 24 ساعه من التقديم. بسم الله الرحمن الرحيم. انا عماد النجار، وهنتكلم في الفيديو ده عن طريقه تقديم الخضار للطيور بطريقه جديده شويه، مش زي اللي بنشوفها على طول، او مش اللي عملت قبل كده فيديو كنت بتكلم فيه عن الجدول الغذائي اللي انا ماشي بيه مع طيوري. كنت متكلم فيه عن الحبوب اللي هي البلكم والفلارس والخلطه اللي انا بخلطها معاها، وكنت متكلم فيه عن المستنبت وعن المنقوع، الحبوب المنقوعه اللي هي القمح المنقوع والقمح المستنبت والحلبه برضو المستنبته، وعن البيض وعن الخضار. وبعدها عملت فيديو عن طريقه عمل البيض البودر في البيت. الفتره اللي جايه حابب اعمل فيديوهات صغيره اشرح فيها طريقه تجهيز كل وجبه للطيور. يعني المستنبت بستنبته ازاي عندي، والمنقوع برضو بيتنقع لفتره قد ايه، والكميه اللي بتتقدم للطيور بتكون قد ايه. حتى المواد اللي بخلطها برضو مع الميه ان شاء الله هعرفكم بجيبها من فين وبقدمها ازاي، وبتقعد قد ايه في الميه وبغيرها. احنا لازم ننوع للطيور في الغذاء علشان خاطر نلاقي منها صحه كويسه، مش اي مرض يتمكن منهم، ونلاقي منهم انتاج كويس، يعني كعائد برضو لتعبنا معاهم. الطيور اللي بنشوفها في البريه، يعني دايما الطير في البريه نشيط وشكله جميل، حتى ريشه مستف. ده راجع طبعا لتنويع الغذاء. الغذاء في البريه منتشر في كل مكان، او بالنسبه له هو بيلاقي فيه بروتين، بيلاقي فيه احماض امينيه في الحشرات اللي هو بياكلها، وفي الحبوب المختلفه اللي هو بيلاقيها في الطبيعه. الفيديو اللي فات كنت عامل كان بيتكلم عن طريقه تقديم البيض البودر للطيور. كنا بنبشر جزر، وكنا بنخلط البيض البودر مع الجزر. وكان سالني احد الاصدقاء وبيسالني ان الطير عنده ما بيقبلش غير حبوب، طب يتصرف معاه ازاي؟ وارد ان يكون عندنا كلنا، وارد ان يكون في طيور ما بتاكلش خضار، ما بتاكلش اي حاجه غير الحبوب. اسهل طريقه معاهم ان انت بتقدم لهم الخضار. اول حاجه ما ينفعش تقدم الخضار بشكل صحيح، يعني ما ينفعش مثلا عصفور بادجي يلاقي جنبه فلفله طبعا اكبر منه في الحجم او قده في الحجم مرتين، يعني طبيعي هيخاف منها. فما ينفعش نقدم الخضار بشكل سليم. المفروض بنقدمه مبشور او نفرمه، يعني حتى لو بسكينه، مش لازم مبشره، بس نفرمه ونخليه قطع صغيره. تاني حاجه لازم نقدمه الاول في المكالف بتاعه الاكل. نفس العلبه او نفس المكلف اللي انت بتحط فيه الاكل للطير هو نفسه اللي بتحط فيه الخضار. وما ينفعش برضه الطير في اول ما تبدا تعود على الخضار تحط له خضار يكون نسبه السوائل فيه عاليه. عموما الطيور ما بتحبش السوائل الكتير في الخضار، او ما بتحبش الاكل اللي فيه سائل كتير يعني. فهو يفضل ان في الاول تبدا معاهم مثلا جزر، كوسه. ما ينفعش ابدا تحط خس وخيار، اي خضره فيها نسبه سوائل عاليه بلاشها، لانه مش هيحبها. المفروض في الاول تبدا مثلا جزر او كوسه مثلا، تبشرهم وتحطهم في الاكاله بتاعته اللي هو متعود ياكل فيها الحبوب، وترفعها مثلا بعد 3 4 ساعات. مفيش مانع ان انت تجوع، يعني مفيش مانع ان انت تيجي من بالليل. وطبعا بالليل مفيش اكل لو انت ماشي على برنامج، يعني برنامج ضوئي مظبوط. هو الطير ما بياكلش بالليل، هيصبح الصبح اول الشروق، من اول الشروق يبدا ياكل، مش هيلاقي طبق الاكل. هتيجي انت مثلا تصحى الساعه 7 مثلا، تحط له الطبق يكون فيه خضار، يكون هو جعان، اكيد هيجرب. يعني اكيد هيشوفه مره مثلا، مره في الثانيه، اكيد مش من ثالث يوم حتى ولا من ثاني يوم هتدخل تلاقي الكميه خلصانه. لو خد منها بس مره واحده، جرب ده طعم الخضار، هيبدا مره في الثانيه يبدا ياكل خضار يعني ويستطعم. الاهم ان احنا بنحطها له في نفس الطبق اللي بياكل منه، عشان يبقى عارف، بس يبقى فاهم ان ده اكل وده اكل. مره في الثانيه يبدا يجرب. اذا امتنع ممكن تجوع. الخضار طبعا مفيد جدا للطيور، بتختلف الفايده باختلاف نوع الخضار. بالنسبه للفيديو اللي احنا عاملينه، انا كاتب عشان بس ما نطولش مده الفيديو، انا كاتب على كل نوع خضار انا كاتب فوائده ايه.
على الشاشه. ممكن حضرتك توقف او تاخد سكرين شوت تشوف الفايل بتاعته ايه. بالنسبه طيب احنا ليه هنجفف؟ علشان زي ما قلنا اول حاجه الطيور ما بتحبش اصلا ال الخضار او السوائل في الاكل، ما بتحبش السوائل في الاكل. تاني حاجه عشان نريح نفسنا، احنا ما احناش برضه عشان خاطر ما يبقاش زي نظام زي اكله البيض برضه، ان احنا كل بعد ما نحط الاكل نشيله بعد 3 أو 4 ساعات. احنا ممكن نحط الاكل ونسيبه زيه زي الحبوب عادي، نسيبه ممكن زي الحبوب. انا ساعات كنت بخلط اصلا الاكل ده مع الحبوب، يعني الخلطه اللي انا بعملها دي ساعات بخلطها مع الحبوب او بحطها على وش الحبوب. بتريحنا من كذا حاجه، منها ان ما ينفعش ناخد الخضار من الثلاجه نقدمه على طول للطيور، امراض معويه واسهال. فطبيعي لازم بنقعد نسيبه ساعه مثلا بعد ما بنبشره او بعد ما بنفرمه وياخد حراره الغرفه، وبعد كده ايه نقدمه. ونفضل منتظرين مثلا او ظابطين مثلا ميعاد ان احنا بنروح نشيل الخضار بعد 3 أو 4 ساعات. مشكله ثانيه، الخضار لو انت نسيته ممكن بيقع في ارضيه القفص، الطيور ممكن تاكل منه، بيكون مش نظيف، ممكن بيعمل له امراض معويه. اساسي في الخضار لو انت اكتر من 3 مرات في الاسبوع بيعمل لهم اسهالات. فالطريقه اللي احنا بنقدمها النهارده دي هي الفكره فيها ان احنا جففنا الخضار، احنا جففناه بس تقدر تحتفظ بيه لمده سنه وتقدر تتعامل معاه معامله الحبوب عادي. يلا بينا نشوف انا عملت الخلطه ازاي. بسم الله. هنحتاج كوباية جزر مبشور، كوباية بسلة خضراء عادية، كوباية رز، وده لفت أبيض مبشور، كوباية لفت مبشور زي الجزر يعني. وده بقى البيض البودر احنا اللي بنعمله برضو. لو حضراتكم ما شفتوش الطريقة ممكن تدخلوا تشوفوها هتلاقوها في صندوق الوصف، طريقة عمل البيض المجفف. يلا نشوف طريقة التحضير. بسم الله. هناخد اول حاجة الجزر، هنفضيه في الكوباية، هنفضيه قصدي في الطبق، وهنبدأ نضيف عليه معلقتين من ده. هناخد اللفت هنفضيه في الكوباية، هنفضيه في الطبق كده. ناخد معلقتين 3 يعني من البيض، خلينا مثلا ونقلب كويس. هو طبعا عشان خاطر مبشور يعني ني يعني او طري، فالبيض يمسك كويس فيه. تمام. احنا كده خلصنا، يبقى احنا كده خلصنا. ادي اللفت، ادي الجزر. هنشوف بقى البسلة هيتعمل ازاي هي والرز، في خطوة سابقة يعني بس هنعملها سوا ونرجع تاني. بسم الله. احنا قلنا كده البسلة بس هي بتحتاج، البسلة والرز بيحتاجوا خطوة قبل التقليب مع البيض يعني. بس احنا مش بنفرمها قوي يعني، بس تتكسر يعني. كده البسلة زي ما حضراتكم شايفين، احنا ما كناش بنفرمها، بس احنا كنا يعني بنكسرها شوية. باينة هي اتكسرت، بقت تقريبا نصين يعني. بس بنحط البيض البودر يعني تقريبا معلقتين تقريبا بيض بودر، وبنبدأ نقلب
بس بحيث ان مفيش حاجة تبقى مترسبة في ارضية الطبق، يعني نقلب شوية بس. نيجي بقى للرز. الرز احنا جبنا مصفى او منخل زي ده كده، ونفضي فيه الرز. بعد لما غسلنا الرز او نقعناه شويه، نقعناه 5 دقايق بس مش اكتر من كده، بنبدأ نفضيه في طبق اهو. ادي البيض البودر. يبقى احنا كده تقريبا اخدنا كوبايه بيض بودر مع الاربع مكونات يعني بس، وبنقلبه كويس. كده تمام كده. ادي الرز، ادي البسلة، وادي الجزر، وادي اللفت. يلا نخش على المرحلة اللي بعد كده. هنجفف كل نوع لوحده. هنجففه ازاي؟ انا هطلع الطبق اللي هو بتاع الميكروويف اصلا، اللي بيبقى في الميكروويف نفسه، هفرد عليه. يلا نشوف. ماشي. ادي كده. ادي كده ده طبق الميكروويف اللي هو بيبقى في الميكروويف نفسه اهو. ده ورق A4 عادي، ابدا افرد عليه حاجه كده. بس نبدا نظبطه مثلا على 5 دقايق ونسيبه. كده احنا خلصنا الجزر. داخليا لمجلس النواب أحال المجلس بجلسته المعقودة هناخد اللفت سنة 2021 إلى لجنة الخطة والموازنة. بسم الله. كده خلاص طلعنا ده اللفت اهو بعد لما نشف. انا هاخد البسلة عشان ننشفها برضه. بسم الله. بسم الله. وكده البسلة هي طلعت من الميكروويف، طلعت ناشفة برضو. يبقى احنا كده خلصنا الجزر واللفت والبسلة. باقي الرز. طبعا الرز مش محتاج وقت طويل عشان خاطر ما يفضحناش ويقعد يطقطق زي الفشار في الميكروويف. بسم الله. كده خلاص الرز كمان خلاص جف. لففناه في الميكروويف حتى تحس ان لونه اتغير، يعني لونه اصفر اهوت، اخد لون البيض البودر. يبقى كده قلنا ادي الجزر، ادي اللفت، ادي البسلة برضو خلاص اهي تمام، وادي الرز.
كده الطبق جاهز اهو. تحس كده ان حاجه تفتح النفس يعني، مش بسم الله. ناخد كمية كده، نحاول نفضيها في حاجة غويطة شوية عشان نعرف نقلبها بس. كده خلطة تقدر تخليها سنة كاملة ما يجراش أي حاجة. مش هقصها كده. خلصت حلقتنا، اتمنى تكون عجبتكم. اسف على الاطاله، واسف لو الصوت مش جوده الصوت مش عاليه، هتتحل ان شاء الله قريب. يا ريت يعني لو عجبك الفيديو بس لايك واشتراك وفعل الجرس. دمتم في امان الله، السلام عليكم.